السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم غيث محمود من قناة الإفادة والمعلومات. اليوم جايب لكم 4 معلومات. بسم الله نبدأ. هل تعلم إن سمعت نهيق الحمار فاعلم إنه رآه شيطان فاستعذ بالله. هذه المعلومة الأولى. ننتقل على المعلومة الثانية. هل تعلم إن سمعت صياح الديك فاعلم إنه رأى ملك. هذه المعلومة الثانية. ننتقل على الثالثة. هل تعلم إن قطعت خرطوم الفيل فاعلم إنه بيموت قدامك على طول، ويمكن الله يخليه يعيش. سبحان الله. وقفت دقيقة أرفع الجون. أيوة كذا كويس. هل تعلم إن عطست النملة يغمى عليها؟ هذا المعلومة الرابعة. هل تعلم إن عطست النملة يغمى عليها؟ إيه، ترى النملة تعطس. أنا أدري إني ما عندي غير مشترك واحد ولا لايك، بس مشاهدات ما يهمني ذولا. أنت بس الشاهد كل تقول كيف النملة تعطس. تعطس قدرة الله عز وجل. وبس هنا وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى لا تنسوا اللايك والاشتراك. اكتبوا لي في التعليقات يلي يشاهد الفيديو بعد اشترك في القناة. اكتب لي في التعليقات إذا تبغاني أعلمكم كيف تصفرون، يعني أجيب لكم معلومات بعدين أعلمكم كيف تصفرون. وبس، مع السلامة.